يا هلا بيكم في مطبخ بيبو، وحشتوني. تعالوا النهاردة نعمل أكلة من الأكلات اللي تدفي كده، وخصوصا بقى إن الشتا داخل علينا وعايزين أكلات كلها دفى. الكوسة باللحمة حتة أكلة طعمة طعامة ولذيذة لذيذة، سهلة وسريعة. تعالوا نعملها بمنتهى السهولة، كمان بقى جنب شوية رز بالشعرية وحبة مخلل كده بتنجان يفتحوا النفس. وهقولك تعمليها ازاي بتكات واسرار مطبخ بيبو علشان خاطر تطلع معاكي مظبوطة، والكوسة ما تبقاش مهرية وتبقى مستوية كويس جدا وطعمها في منتهى الجمال. يلا نبدأ. بس قبل ما نبدأ، لو اول مرة بتشوفي قناة مطبخ بيبو ولسه ما عملتيش اشتراك، اعملي اشتراك وفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل وصفة جديدة. ويلا نبدأ بسم الله. أول حاجة معايا الكوسة طبعا هتجيبي الكمية اللي انتي محتاجاها. أنا هنا معايا حوالي كيلو من الكوسة، مقطعاها زي ما انتوا شايفين بسمك كده متوسط، لا رفيعة ولا تخينة، السمك ده مناسب جدا. ومعايا كمان كمية اللحمة بتاعتي مقطعاها كل قطعة وسط، لا صغيرة ولا كبيرة. تعالي بقى اوريكي الكوسة بنختارها ازاي عشان تطلع معاكي حلوة. اساس اختيار الكوسة معانا هو اللي هيخلي الاكلة بتاعتك حلوة. اولا طبعا هنختار الكوسة الصبحة، وكمان هنحاول نختار كل الكوسة مقاس واحد زي ما انت شايفة كده، لا كبيرة ولا صغيرة ولا تخينة ولا رفيعة، مقاسها حلو بحيث لما نقطعها حلقات هتكون كل الحلقات زي بعض. هجيب بقى المقوار وهبدأ اكحت بيه الكوسة بتاعتي كده بسيط علشان يدي شكل حلو للكوسة. احنا مش هنقشرها، احنا هنديها شكل كده بالمقوار بتاعنا. ما عندكيش المقوار خلاص مش محتاجة ان انتي تقشريها، لان فايدة الكوسة في القشر بتاعها. احنا عملنا لها بس تكحيتة بسيطة كده. وهبدأ بقى اقطع الكوسة بتاعتي حلقات، ممكن اقطعها بالسكينة، وطبعا هقطع الحلقات كلها مقاس واحد زي ما انتوا شايفين كده. السمك بتاعها كده حلو جدا. وممكن كمان اعمل لها شكل جمالي كده شوية وندلع الكوسة بتاعتنا، واقطعها بقطاعة الخضار او القطاعة اللي بنعمل بيها المخللات، بتدي شكل بيبقى حلو قوي. لكن طبعا لو مش موجودة عندك القطاعة دي مش مشكلة، هنقطعها بالسكينة. شايفين كلها كده الحلقات كلها مقاس واحد وبسمك واحد علشان تطلع معايا حلوة وكلها سوا واحد ومظبوطة. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. حلة على النار، وهنزل بمعلقة كبيرة من السمنة، وهستنى لما السمنة بتاعتي تسخن شوية، وهنزل بقطع اللحمة علشان خاطر تاخد صدمة والمسام بتاعت اللحمة بتاعتي تتقفل وتستوي معايا بسهولة وما تاخدش وقت. طبعا النار بتاعتي نار عالية علشان اللحمة تاخد صدمة وما تنزلش اي سوائل. كده خلاص نزلت بكل كمية اللحمة. هبدأ بقى اقلبها على الوش التاني اول ما تاخد لون كده خفيف زي ما انتوا شايفين، وتقلبتين حلوين بقى على الوش ده مرة وعلى الوش ده مرة لحد ما تاخد معايا لون ذهبي كده. مش عايزاها تتحمر قوي، يا دوبك بس هنقفل المسام بتاعة اللحمة علشان ما تاخدش معايا سوا. اللون الذهبي ده كده حلو قوي. هبدأ بقى انزل بالبهارات بتاعتي. هنزل كده بكام فص من الحبهان وورقتين لورا كده وملح وفلفل وقرفة وبهارات، اي بهارات، 7 بهارات، بهارات لحمة اللي عندك حطيه. القرفة هنا هتدي معايا طعم للكوسة حلو جدا. الكوسة بتحب القرفة. الناس اللي ما بتحبش القرفة وما جربتهاش مع الكوسة هتلاقي الكوسة بتاعتك في حتة تانية خالص. وهنزل بقى ببصلاية كبيرة كده او بصلتين مقطعاهم قطع صغيرة، وتقلبتين حلوين بقى كده. مش عايزة اقول لكم على جمال الريحة واحنا بنشوح اللحمة مع البصل والتوابل، حاجة كده خطيرة، ريحتها في منتهى الجمال. بس كده البصلة تدبل معايا شوية، وهنزل ب4 فصوص من الثوم فرماهم بس كده. وتقلبتين بقى. مش عايزه اقول لكم لما الثوم كمان نزل بقى مع اللحمه والبصل والبهارات الريحه كانت جميله بجد. هنزل كمان بالطماطم معصوره، حوالي نص كيلو من الطماطم عصرناها وصفتها من القشر بتاع الطماطم، وهسيبها بقى تغلي غلوتين كده على نار عاليه
واول ما بدأت تغلي معايا هديها تقلبتين، وهنزل بقى بشوية كده من المية السخنة. والمية لازم تكون سخنة يا حبايبي، ما ينفعش تكون باردة. بجد الأكلة دي بتنزل كده في قلبي، أكلة في منتهى الجمال. والكوسة من الخضروات المغذية جدا، ولازم دايما نهتم ونعملها لولادنا. كمان هضيف معلقة كبيرة من معجون صلصة الطماطم علشان خاطر تعزز معايا اللون ويبقى اللون أحمر شوية، لكن لو مش حابة تضيفيها مش مشكلة. كمان بضيف مكعب من مرقة الدجاج. انا بحب في اكلات كده بحب احط لها مرقة دجاج، وانتي لو ما بتحبيش ما تحطيش. يعني كل مرة اقول بتحبي تحطي مرقة دجاج تمام، ما بتحبيش خلاص مش مشكلة. هغطي عليها بقى وهدي النار واسيبها تستوي كده 3/4 سوا، لان احنا هنكمل السوا بتاعت اللحمة مع الكوسة. الكوسة بقى بتاعتي علشان خاطر تطلع حلوة ومش مهرية، هجيب بقى طاسة على النار وهنزل بمعلقة كبيرة من السمنة او الزبدة، وابدأ اشوح بقى الكوسة بتاعتي كده تشويحة حلوة. انا عايزة اقول لكم ان الحركة دي هي اللي بتفرق جدا في تسوية الكوسة، ما بتخليش الكوسة بتاعتنا مميمية كده وطرية، لا وانتي بتاكلي كل حتة من الكوسة بتحسي بطعمها ان هي بتبقى متماسكة، مش مهرية. ليه بقى؟ لان حركة التشويح بتاعة الكوسة دي بتنشف كل المية بتاعة الكوسة، فبتخليها مش مميمية معايا. زي ما انتوا شايفين بقى الكوسة خدت معايا اللون الحلو ده، هبدأ ابهرها بشوية من الملح ومعلقة صغيرة من الفلفل الاسود، واديها تقلبتين كده. الكوسة بتاعتي جاهزة. تعالوا نشوف اللحمة بقى. كده اللحمة بتاعتي استوت 3/4 سوا. هنكمل السوا بتاعتها مع الكوسة. شايفين جمال اللحمة؟ شاربة بقى من الطماطم والتوابل والبصل، حاجة كده في منتهى الجمال. بعد كده هنزل بالكوسة بتاعتي اللي احنا بقى شوحناها تشويحة حلوة كده على اللحمة، وهبدأ اقلبها تقلبتين وهسيبها تغلي غلوة واحدة بس على النار، وابدأ اشوف طبعا التوابل بتاعتي بقى مظبوطة، محتاجة ملح. انا هنا لما دقتها حسيت ان هي عايزة معلقة صغيرة كده من الملح، وكده بقى انا ظبطتها وتمام خالص وخدت الغلوة بتاعتها. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه. هاتي بقى بايركس عندك او صينية، اللي عندك موجود استخدميه، وهبدأ بقى اضيف فيها الكوسة باللحمة وهدخلها الفرن. الفرن بتاعي طبعا هكون مسخناه قبلها بربع ساعة، وهحط بقى البايركس بتاعي على الرف الاوسط. طبعا انا عندي الكوسة ما بتاخدش سوا، واللحمة احنا مسوينها 3/4 سوا، يعني مش هتاخد وقت كتير في الفرن. هتاخد معايا من 20 ل30 دقيقة في الفرن، وبعد كده هقفل على الفرن وهفتح الشواية علشان خاطر تاخد معايا لون كده على الوش، يبقى لون خفيف كده شكله حلو. وزي ما انتوا شايفين الطاجن شكله يفتح النفس، مع شوية بقى بتنجان مخلل كده ورز بشعرية، وكلي أكلة هنية وحاجة كده في منتهى الجمال. أكلة حلوة سريعة مغذية، ما خدتش معانا وقت خالص، من الاكلات اللي تدفي كده، وخصوصا بقى احنا داخلين على الشتاء، فعايزين اكلات كده تدفينا وتبقى طعمها حلو وجميل. وبجد ما فيش احلى ولا اطعم من الاكله دي. ولو لسه ما حطيتوش لايك للوصفه القمر دي، حطوا لايكات كتيره واكتبوا لي في الكومنتات ايه رأيكم في الوصفة دي يا حبايب قلب بيبو. وكمان اكتبولي بتتابعوني من اي بلد، بيسعدني جدا متابعتكم واللايكات والكومنتات بتاعتكم. واستنوني في وصفة جديدة. دمتم سالمين وفي احسن صحة وفي احسن حال، والسلام عليكم.